الصوالح تاع الحريره يا l'équipe، هيا انا ندير في الروطه، حنا سميتها نقولوا الزروديه، الجزر بالعربيه. هيا البصله، ها هي خالتي جميلة يا l'équipe، اللي ما يعرفهاش راهي معروفه، كي قال لك غنية عن التعريف، راه عندها قناة في اليوتيوب يا l'équipe، دخلوا عندها خالتي جميله. ربي يسخر لك ان شاء الله. اللهم امين خالتي جميله. ايوا دايرة العرس تاعها في ايدان بالعباس، راكم تعرفوا، وان شاء الله ربي يسخر لها في هذه الوليد يا ربي. امين يا ربي. وليداتها ان شاء الله. راني نتبع الفيديو تاعها l'équipe، ما شاء الله عندها واحد الحريره وعندها واحد الماكلة ما شاء الله. تخدم هي عندها groupe تخدم معاه، بنتها دير السلطة والخو تعاونها. المهم كنت وريتكم صوالح تاع السلطه، كي يوجدوا ان شاء الله بحول الله نعاود نوري لخاوتي واش درنا. normalement دايرة طاجين تاع البرقوق، دايرة طاجين تاع الزيتون والسلطه، ومن بعد نوريكم خفايا ان شاء الله، نصور لخاوتي كلش.